أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. ما شاء الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم. ما شاء الله. بارك الله في عمرك. ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. ما شاء الله. بارك الله في عمرك. ما شاء الله. فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون
بحمد ربهم يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله